السلام عليكم. My name is ايهاب. اليوم راح اشرح قصة The Canary by كاثرين مانسفيلد. القصة بشكل مختصر وبالعربي تتكلم عن امرأة تعيش حياة تشعر بيها بالوحدة، وكانت مربية كناري والكناري مالتها مات، وظلت تتذكره والبسمار اللي كانت تعلق بيه القفص مال الكناري اللي صاير على يمين الباب الامامي مال البيت، محتفظة بيه ما تقدر لا تشلعه ولا تقدر تبوع عليه. وطبعا كان عندها قبل الكناري الحديقة والمنزل، وكانت تحب النجوم والازهار، بس كانت كل هاي الاشياء ما تكفي. واكيد عايشين وياها 3 اشخاص شباب بس ما يهتمون الها وما يسمعون اي شيء تحكي، وانما يجون على وقت العشاء فقط. فكان الكناري هو الشريك المثالي اللي عايشه ويا حياتها وتسولف له كل مشاكلها. وجت ولقت الكناري ميت، فقالت بعد ما راح اربي اي طير او اي حيوان من اي نوع، وقلبها انكسر وشعرت بالحزن وانتهت القصه. اول ما تبدا القصه the woman او the character او Mrs اللي هي شخصيه in the Canary تقول لنا about the nail. النيل هو البسمار. The nail was to the right of the front door. يمين الباب الأمامي. هيجينا سؤال. Where was the nail? أين كان البسمار؟ الجواب راح يكون to the right of the front door. يمين الباب الأمامي. Mrs. cannot look at it. ما تقدر تباوع عليه or take it out أو تقلعه. ليش؟ because she would like to think تحب تعتقد إنه the canary was still alive لا يزال حي and not quite forgotten وليس منسي. هيجينا سؤال. Why the woman in the canary؟ ليش المرأة اللي في قصة الكناري couldn't look at the nail ما تقدر تبوع على البسمار or take it out أو تقلعه؟ الجواب راح يكون because she would like to think تحب تعتقد إنه the canary was still alive لا يزال حي and not quite forgotten وليس منسيا. هيجينا أيضا سؤال. Where did the woman in the canary used to hang the canary's cage؟ وين كانت متعودة تعلق قفص الكناري؟ الجواب راح يكون the woman in the canary used to hang the canary's cage on the nail على البسمار to the right of the front door يمين الباب الأمامي. وأيضا أكفى السؤال اللي هو يجي ممكن على صيغة true false أو فراغ. The nail to the right of the front door البسمار اللي صاير يمين الباب الأمامي brings back the sweet memories يجلب لها الذكريات الجميلة of her canary للكناري مالتها. فالجواب هو true إنه كل ما تشوف البسمار تتذكر the sweet memories الذكريات الجميلة. Mrs. أو the woman in the canary sometimes hear بعض الأحيان تسمع the next people الناس المجاورين أو الجوارين saying يقولون there must have been a cage كان لازم أكفة قفص hung from there معلق من هناك. راح يجينا سؤال. What does Mrs. sometimes hear the next people saying؟ شنو Mrs. ايش تسمع الناس المجاورين إلها يقولون؟ She sometimes hear the next people saying هي بعض الأحيان تسمع الناس المجاورين يقولون there must have been a cage كان لازم أكفة قفص hanging from there معلق من هناك. المقطع الثاني تقول لنا بيه You cannot imagine لا يمكنك التخيل how wonderfully he sang كم كان يغني بروعة. وطبعا تقصد hair canary الكناري مالتها. هنا راح يجينا سؤال. How was the canary singing؟ كيف كان غناء الكناري؟ الجواب راح يكون the canary was singing wonderfully كان يغني بروعة أو يجي على شكل فراغ. You cannot imagine how wonderfully he sang كم كان يغني بروعة. She referred to تشير إلى فراغ. الجواب راح يكون hair canary الكناري مالتها. From the window من النافذة. She used to see people متعودة كانت تشوف الناس stop at the gate يتوقفون عند البوابة to listen حتى يستمعون to the canary songs إلى أغنيات الكناري أو they would lean over the fence يتجون على الجدار and carried away ويحملون ويسرحون في أغاني الكناري. هنا ممكن يجينا سؤالين. السؤال الأول What did Mrs. used to see from the window؟ كانت متعودة تشوف من الشباك. الجواب راح يكون She used to see people stop at the gate متعودة تشوف الناس يقفون عند البوابة to listen to the canary songs يستمعون إلى أغاني الكناري. وأيضا يجينا سؤال آخر In the canary What were the people carried away by؟ بماذا الناس carried away يسرحون؟ The people were carried away by يسرحون بواسطة the canary songs أغاني الكناري. المقطع الثالث When she'd finished the house من تخلص شغل البيت and bring her sewing وتجيب الحياكة مالتها to the veranda للبلكون للبالكونة. طبعا الكناري كان يسوي فد أشياء to attract حتى يجذب her attention انتباهها. شنو هاي 3 أشياء اللي يسويها؟ أول شيء
The canary hop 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 from one birch to another. hop hop يعني يقفز from one birch to another من عودة إلى أخرى. tap against the bars وينقر على أيدان القفص and sip a little of water ويحتسي القليل من الماء. هيجينا سؤال. What did the canary use to do to attract Mrs. attention? ماذا كان يفعل الكناري ليجذب انتباه Mrs. The canary used to hop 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 from one birch to another يقفز من عودة إلى أخرى. tap against the bars ينقر على عيدان القفص and sip a little of water ويشرب القليل من الماء أو يحتسي القليل من الماء. المقطع الرابع. Mrs. تقول إنه she loved him أحبته and perhaps وربما it doesn't matter غير ضروري so very much إنه جدا what it is to love الشيء شنو اللي تحبه in this world بهذا العالم. يعني مو مهم شنو اللي تحبه بهذا العالم but love لكن الحب something one must هو واجب على كل شخص. هيجينا سؤال. Is love something essential in life؟ هل الحب شيء أساسي بالحياة؟ What does Mrs. say about love؟ ماذا تقول Mrs. عن الحب؟ الجواب راح يكون yes it is. لأن قلنا is love something essential؟ هل الحب شيء أساسي؟ Yes it is. شو تقول Mrs. about the love؟ It doesn't matter so very much what it is to love in this world. ما مهم إنه شنو الشيء اللي يتحبه but love something one must. لكن الحب هو فد شيء واجب على كل شخص. بعد ذلك راح نعرف انه مسز كان عندها her house, her garden, بيتها, الحديقة but they were not enough. ما كانت كفاية انه تقضي الوقت بيهن. Flowers الازهار respond wonderfully تستجاب وياها بشكل رائع but they don't sympathize لكن ما يتعاطفون. How do flowers respond؟ كيف تستجاب الازهار؟ الجواب راح يكون flowers respond wonderfully الازهار تستجاب بشكل رائع but they don't sympathize لكن ما يتعاطفون. She loved the evening star. حبت نجمة المساء اللي هي النجمة تطلع المغرب. But she forgot it. لكن نستها when the canary came into her life. من إجا الكناري بحياتها. وهسه عندنا سؤال. What did Mrs. أو the woman in the canary love before the canary؟ حبت المرأة قبل الكناري. الجواب راح يكون she loved the evening star. حبت نجمة المساء. وعندنا سؤال آخر. Why did the woman in the canary forget the evening star؟ ليش نست نجمة المساء؟ الجواب راح يكون she forgot the evening star نست نجمة المساء because the canary came into her life لأن إجا الكناري بحياتها. أحد الأيام a Chinaman رجل صيني came to her door إجا لبابها with birds to sell عنده فالطيور للبيع. فهنا حيجينا سؤال who is the Chinaman؟ من هو الرجل الصيني؟ The Chinaman is the bird sealer هو بائع الطيور. زين. Mrs. she bought the canary from the Chinaman اشترت الكناري من الChinaman. أيضا راح يجينا سؤال from whom من did Mrs. buy the canary؟ Mrs. اشترت الكناري. الجواب راح يكون she bought it from the Chinaman اشترتها من الرجل الصيني ومن اشترتها قالت له here you are my darling ها أنت يا عزيزي. From that moment he was hers كان أصبح إلها من ذيك اللحظة. بالمقطع الخامس تقول لنا إنه هي والكناري shared each other's life واحد شارك حياة الآخر بمعنى كانت تسولف وياه يسولف وياها. فحيجينا سؤال What did Mrs. and the canary share؟ ماذا تشاركوا Mrs. والكناري؟ They shared each other's life تشاركوا حياة بعضهم. أو يجينا على شكل فراغ Mrs. and the canary فراغ. الجواب راح يكون shared each other's life تشاركوا بحياتهم. طبعا every morning كل صباح the canary greeted Mrs. كان يحييها with a drowsy little note بنغمة هادئة ناعسة. فحيجينا أيضا سؤال How did the canary used to greet Mrs. كيف كان الكناري يحيي Mrs. The canary used to greet Mrs. يحيي Mrs. with a drowsy little note بنغمة هادئة. المقطع السادس. هنا أول ما يبدأ المقطع تقول perfect company تقصد الكناري إنه كان perfect company الشريك المثالي. هيجينا سؤال What was the canary for Mrs. شنو كان يعني الكناري المسز؟ الجواب راح يكون The canary was the perfect company الشريك المثالي. وممكن أيضا يجي على شكل فراغ. The women أو Mrs. had 3 young men كانوا يعيشون 3 شباب وياها اللي هم أخوتها. هنا راح يجينا همين سؤال How many young men did the women in the canary have؟ إيش قد كانوا يعيشون شباب وياها؟ الجواب راح يكون The women had أو she had 3 young men 3 شباب. شنو مشكلة ذول 3 young men؟
In the morning الصبح they went to work يروحون للعمل and they returned back ويرجعون for supper بوقت العشاء. هنا راح يجي سؤال Why did the woman in the Canary أو Mrs. felt lonely كانت تشعر بالوحدة although she had 3 young men وكانوا يعيشون وياها 3 شباب. الجواب راح يكون because she didn't see them only when they came for supper ما تشوفهم إلى أن يجون وقت العشاء. أيضا حتتفرع عدة أسئلة مثلا Why was the woman in the Canary أو why was Mrs. happy to have the Canary ليش كانت سعيدة بامتلاكها الكناري؟ الجواب راح يكون because she lived a lonely life لأن كانت تعيش حياة تشعر بها بالوحدة. أيضا سؤال آخر What did the woman in the Canary أو what did Mrs. suffer from من ماذا كانت تعاني؟ She suffered from loneliness كانت تعاني من الوحدة. المقطع السابع انه تقول لنا people have the idea الناس عندهم فكرة that birds are heartless called little creatures. heartless الطيور heartless عديمة القلب called little creatures حيوانات صغيرة وباردة. ايضا يجي سؤال مهم what idea do people have about birds اي الافكار اللي الناس تحملها عن الطيور؟ الجواب راح يكون people have the idea الناس عندهم فكرة بأنه that birds are heartless and cold little creatures. الطيور heartless عديمة القلب cold وباردة little creatures ومخلوقات أو حيوانات صغيرة. The washerwoman المرة اللي تغسل لها الهدوم she used to say اعتادت انه تقول لها every Monday كل اثنين there is no comfort miss ماكو فد شي ممتع أو مريح يا سيدتي in a canary بتربية الكناري. أيضا هذا سؤال يجي بالوزاري What did the washerwoman شنو كانت امرأة الغسيل used to say to Mrs. كانت متعودة تقول المسز every Monday كل اثنين؟ الجواب راح يكون she used to say كانت متعودة تقول there is no comfort miss ماكو فد شي مريح وممتع يا سيدتي in a canary بتربية الكناري. طبعا دائما كانت تجاوبها مسز تقولها dreadfully untrue بالتأكيد حكيك مو صحيح. بعد ذلك تحكي لنا انه she had an awful dream حلمت حلم مزعج. She woke up واستيقظت and there is no one to help her وماكو واحد يساعدها وكانت winter night دنيا شتاء ودنيا ليل but she heard the canary سمعت صوت الكناري and she felt fine وشعرت بتحسن. بالمقطع الأخير تقول لنا she shall never have another bird هي بعد أبد ما راح تربي أي طير another pet أو أي حيوان آخر of any kind من أي نوع because of her sadness بسبب الحزن مالتها because of the death of the canary بسبب موت الكناري. هنا راح يجينا سؤال could the woman in the canary have another bird ممكن هي تربي فد طير آخر؟ الجواب راح يكون no she couldn't ما راح تقدر تربي ليش؟ because of her sadness بسبب الحزن مالتها and the death of her canary وموت الكناري مالتها. بعد ذلك راح تحكي لنا انه شلون شافته ميت. قالت انه I saw him شفته lying on his back مستلقي على ظهره his eye dim وعينه عتمة his clothes wrung ومخالبه معقوفة. ذيك اللحظة انه عرفت او قصدت she meant he was dead انه كان ميت. حيجينا سؤال when the woman said عندما قالت المرأة I saw him lying on his back his eye dim his clothes wrung من شفته مستلقي على ظهره عين عتمة مخالبة معقوفة she meant قصدت فراغ. الجواب راح يكون he was dead انه كان ميت. اخر شي قالت my heart felt hollow قلبي اصبح اجوفا as if it was his cage كما لو كان قفصه. هنا راح يجينا سؤال why did the woman's heart feel hollow لماذا شعر قلب الامرأة بأنه فارغ أو أجوف؟ الجواب راح يكون her heart felt hollow قلبها أصبح أجوفا because of the death of her canary بسبب موت الكناري. أيضا سؤال مهم how does the story of the canary end كيف تنتهي قصة الكناري؟ الجواب راح يكون the story ends القصة تنتهي with the death of the little canary بموت الكناري leaving the woman in her lonely life تاركا الامرأة في حياتها الوحدوية she shall never have another bird or another pet of any kind بعد ما راح تربي أي طير أو أي حيوان من أي نوع. معلومة أخيرة أيضا مهمة كلمة author معناتها مؤلف. فإذا يجيكم سؤال who is the author of the canary من مؤلف الكناري؟ الجواب يكون كاثرين مانسفيلد وهذا دائما يجي على شكل اختيارات ومرات يجي على شكل سؤال. فعلى سبيل المثال who is the author of the canary
كاثرين مانسفيلد أو محمد غغير؟ الجواب يكون كاثرين مانسفيلد. وأيضا بقصة The Swing نفس السؤال يجي على سبيل المثال Who is the author of the swing؟ من مؤلف قصة الأرجوحة؟ الجواب يكون محمد غغير. فانتبهوا إلى كلمة author لأن تنسي معناتها مؤلف. ومرادفات قصة الكناري أيضا مهمة وتجي بالوزاري مرات، فحاولوا تحفظوها عن طريق ملزمة أو عن طريق أي أستاذ كاتبها لكم بالدفتر. آخر شيء إذا استفاديتوا لا تنسون إنه تشتركون بالقناة للدعم وارسلوها لبقية أصدقائكم، وتقدرون تتابعون بقية الفيديوهات الخاصة بالقناة. أشوفكم فيديو آخر.